اهلا خوتي وخواتاتي، مرحبا بالناس اللي كيعزوا الصحة والضحك مع بعض. معاكم لاله الفريز الحمراء مولات القلب النقي. اليوم غادي نحكي لكم قصة صغيرة على حياتي، المنافع ديالي وحتى شوية الضحك. عارفين ال fraise ماشي غير حلوة في العين، انا عامرة ب vitamine C كتقوي المناعة وكنعاون البشرة تبان متوهجه بديب، والبوتاسيوم ديالي كيعاونوا القلب والعظام باش يبقاو صحاح. وباش تستافدوا مني كاملة كلوني، وكاينين بزاف الطرق، في الكاس مع اللبن، في الشلاضه، حتى مع الشوكولا بعض المرات. ولكن غير كولوني بالعقل، حيت السكر اللي فيا طبيعي ولكن بزاف ماشي مزيان للسنين ولا للكرش. واش عرفتوا السر ديالي؟ الالياف ديالي كتعاون على الهضم وكتخلي الكرش يرتاح، وحتى الدماغ. كل لقمة مني كتحسنك في التركيز والفكره. ولكن سمعوني مزيان، حتى الفواكه الحلوة خصها العقل في الماكله. كثرة ال fraise تقدر تسبب لك حموضه شويه. وما تنساوش خوتي ديروا متابعه وال like، اعجاب ال like ومشاركة الفيديو مع اصحابكم، وخليوا لي تعليق تحت وقولوا لي شنو بغيتوا تشوفوه في الجديد.